صباح الخير عليكم عميراتي غزالاتي الفحلات. نتمنى هذا الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير وتلقاكم في اتم الصحة والعافية. وكون اللي ماشي مشتركة في قناتي تشترك وتضغط على زر الجرس باش يلحقها كامل جديد. نقولكم ما تنساوش j'aime للفيديو، ونقولكم شكرا لكم، merci beaucoup على التعليقات الجميلة اللي راهي تلحقني واللي تدخلوا معنا جداد. نقولهم مرحبا بكم، انضميتوا الى عائلتنا، عائلة مطبخ منوعات ومطبخ لينا. مرحبا بكم. نبداو الفيديو تاعنا على بركة الله. جبت لكم اليوم سبيعات المقله. هاد سبيعات المقله للضيوف الغفلة، اللي عندها ضيوف غفلة حاجة واش دير، نقولها ما تحيري ما والو، من اليوم نحي الحيرة، يعني في وقت قصير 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 بزاف تحضريها وتمتم. راكي ديري قهوة طيب في جهة وراكي تخدمي في الكاطو تاعك هذا في صبيعه المقله هادو في جهة واحدة اخرى، ما تحسيش كامل وما يدوش كامل معاك وقت كبير. هكذا يا البنات نبداو الفيديو تاعنا على بركة الله. تبعوا معنا المقادير وطريقه التحضير. et voilà، هنا عندنا زوج حبات بيض، عندنا بيضتين، واللي عندها كيما نقولوا عائلة كبيرة وحبت تدير كمية كبيرة راح تضاعف المقادير، دير زوج حبات بيض وتضاعف المقادير. هكذا يا البنات تبعونا. هنا عندنا زوج حبات بيض، عندنا ليك كيله او عبار تاع عفوا تاع الحليب راح لي، عندنا عبار تاع سكر، عندنا مغرفه la vanille وكيس خميره. من السكر ما نحبش الحلاوة بزاف، لذلك يعني نقص le maximum. voilà، نخلطهم، نخلط المقادير تاعنا مليح حتى هذاك البيض والزيت يتجانسوا مليح ويدخلوا في بعضهم. من بعد راح نضيف الفرينة تاعنا. البنات الفرينة قلت لكم toujours ما نعطيكمش انايا هنايا المقدار شحال. لما تتحصلي على عجينه طرية وتتلاصق نوعا ما، يعني ماشي ما تخليهاش يعني يابسة، ما خليها طرية. voilà، هنا رانا نديرو في الفرينة تاعنا. هنايا البنات انا في المرحلة هذه كنت نسيت ما درتش كيس الخميره تاعي حتى كي طميت العجينة باش درتها، وانتم ديروها في parce que هنا غطيتها بال وانتم ديروها ما تنساوهاش. ولما تقول لكم تضاعفوا الكمية اكيد راح نضاعفوا تزيدوا الخميره. تكون كمية كبيرة حديري زوج، الا كانت كمية هكذا وزيديها شوية ماشي حاجة خليها عادي. قلت لكم هاد الكاطو البنات يجي مقرمش، يجي خفيف مقرمش، يجي روعه، ما يديش كامل معنا وقت بزاف. انا هنايا صارت لي accident تمتم. voilà البنات هذه هي. بعد ما طمينا العجينة تاعنا شفتوا كيفاش خليناها خفيفة، نجيبوا يعني صحن ولا اي حاجة تقدري يعني تخدميها، تشكليها وتقلي، كي تشكلي وديري تحطي في المقله. انا كنت درت يعني المقله تسخن فيها الزيت على نار هادية هادية، البنات ما تزيدوا لهاش fort وما تديروهاش نار متوسطه، خلوها نار هادئة باش تتنفخ معكم مليح ودير لون شباب وما تحرقش معكم. يعني الا كنتي زدتي لها الفرن، زدتي لها النار وخليتيها راح غير تحطيها في المقله تحمر تمتم تتحرق لك وما تتنفخش معاك وتجيك لداخل ماشي طيبة. هذه هي البنات شكلها صبيعات. الا كانت لك طرية تلاصق ديري يدك شوية في الزيت وشكليها، والا كنتي تقدري تحكمي فيها يعني ماشي مشكل. انا نكتفي بهذا المقدار، يعني نفوت نقلي هادو بعد نرجع نعاود ندير نكمل بقية العجينة. شفتوا البنات تمتم تمتم توجديها هايلة، يعني انا سميتهم سبيعات المقله، يعني روعه البنات و présentables. تقدري ديريهم يعني بالعسل، تقدري تغبريهم ب sucre glace انتي والاختيار تاعك. راكي دايرة قهوة presse في جهة وراكي دايرة الحليب تاعك، راكي توجدي منا ومنا يديك منا تمتم. انا جاوني قلت لكم ضيوف الغفلة، يعني في لمحه بصر وجدتها وحطيتها، وتقطع لك كمية يعني لاباس بها. انا هاد المقدار اللي درته، هاد العبار اللي عبرت به البنات جاتني 42 حبه. يعني نخدم ونحسب باش نقول المشتركين تاوعي شحال دارت لي من حبه. يعني كي تضاعفي راح تجيك الله يبارك، يعني جات كمية هايلة تاكلي بها وتوكلي. والله غير يعني روعه، تولي كامل ما تقدريش تتخلاي عليها. هاد الوصفة تجيكم خفيفة، تجيكم رائعة، وتحمري بها وجهك وفي وقت قصير راح تحضريها. انا هذه هي الحلوة تاعي او الكاطو تاعي اللي كنت درتو. شوفي تتنفخ معاك كي تنقصي لها petit feu، تتنفخ معاك، شوفي مليح. وكي تحمر باش تقلبيها، ما تقعديش تقلبي فيها منا ومنا، وتجي مشقة وقلت لكم تقرمش، يعني روعه البنات. والله غير جربيها، مش راح كامل تندمي عليها وتدعي لي. هذه spécialement لضيوف الغفلة، ما تلقايش واش ديري، تحبي تنوعي يعني حاجة خفيفة وطيب اللي طيب تمتم، ما تحيري، ما تكسري راسك، ما تديلك وقت كبير، ما تقولي نبقى واقفة في الكوزينه. تطيب لك وتوجد لك في وقت قصير، وحاجه يعني présentable تحمر الوجه. شوفي كي تخليها تدي اللون هذاك ال doré، bien bien doré، تجيك تقرمش، تجيك هايلة. قلت لكم يعني القرمشه تاعها يعني الذوق يعني لا تقاوم صراحة. هذه هي البنات. انا بعد يعني بعد ما كنت قليتها، راني كملت قليت كامل الكمية اللي كانت عندي. انا حبيت نوريها لكم هنايا معمده، نخليها لكم باش تشوفوها كي تتقلى كيفاش تولي. و شفتوا كيفاش درناها طويلة و رقيقه، كيفاش من بعد تتنفخ معانا وتولي هايلة. انا هنا بعد ما كملت كامل الكمية اللي عندي، قلت لكم نكون وجدتي، تكوني الا كان عندك عسيله باش تعسليها ولا تكوني خدمتيها كانت عندك واجدة ديريها، ما كانتش يعني عادي غبريها بالسكر glace. انا كنت هنايا درت تاني تمتم، حضرت. شوفوا يعني ما شاء الله، قلت لكم تجي خفيفة لداخل وماشي كامل زعما معجنه ولا كامل قوام واحد، ولا غير تجي روعه البنات. قلت لكم جربوها ما راحش تندموا عليها. وانا هنايا كنت درت يعني كنت درت طيبت شوية sirop، يعني درت شربات خدمتها وراني نعسل فيها ونوريكم. تقدري يعني تغبري، كاين تحبي تغبريها بسكر glace ديريها بسكر glace ثاني ديك راح تجيك مليحة. انا هنا راني نزرب، شفتو parce que الضيافي راهم معايا و même temps راني قلت نصورها معاكم على وعسى. كاين اللي يحبوا الوصفات السهلة، وانا متعمدة قلت ندير وصفاتي سهلة، يعني كاين للمبتدئات وما يكلفوش، وهذه على حسب الوقت اللي رانا فيه ومع الظروف المعيشة. يعني ماشي شرط لازم يكون عندنا حاجة كبيرة باش نديرو plat ولا باش نديرو كاطو، لازم يكون عندنا، ولازم بابسط حاجة تقدري تخدمي كاطو، ديري plat، ديري اي حاجة بابسط المقادير واش يكون عندك في الدار بلا ما تحيري. هذه هي انا اللي كنت درتها في السكر. البنات هذا هي صبيعات المقله تاعنا اللي كنا تاع نهار اليوم. شوفوها شحال جات يعني خفيفة روعه، ماشي شرط ما كي تعسليها باش تخليها في العسل، ديريها برك تمتم وخرجيها باش ما تشمخلكش، باش ما تجيكش. واللي ما تحبهاش بالعسل تقعد هذيك تحافظ على القرمشه تاعها، تغبرها بالسكر وتخليها، وتقدري تاكليها هكذاك تاني بلا والو. هذه هي الكاطو تاعنا لنهار اليوم والقهوة تاع العشية. انا درتها قهوة العشية سوا سوا.